انا من عرب ابوك، الله ياخذ هالوجه. شو هذا؟ من عربنا ولا تعرفون الشيخ دحيم ها؟ اللي اذا شافوه الرجال قالوا شوفوا جتيس وحلب لبن، فارس قبيلتكم. الشيخ ابوك ما هبلك. وبعدين مين قال انك انت فارس القبيله؟ فارس القبيله سامي والكل يعرف بهالشيء. مع نفسك يا سندريلا البير. على فكره الوالد ان شاء الله شهر ولا شهرين مودع واكون انا شيخ القبيله. وبعدين من اللي قال لك ان سامي فارس القبيله؟ اصلا ما يجتمع حمارين في مربط واحد. فارس القبيله المفروض يكون اشهم واحد في القبيله، مو يجي ويغازل بنات القبيله. المهم ترى بلوتوثي الفارس، كل واحده ترسل لي رقمها عليه، وكل واحده ترسل رقم ترى بعطيها 10 نعاج حلابه. وانا الشيخ دحيم اللي اذا شافوه رجال قالوا شوفوا جتيس وحلب لبن. اتخسى واتعقب. انا فارس القبيله، ليش شافوني الناس قالوا لي هذا الفارس. قول مع نفسك حبيبي، مع نفسك. الله اكبر، ترفع سلاحك في وجهي. انت اللي تصلح لي المعسل والقهوه. يلا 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 نزل سلاحك. اقول عاد بتفارق منها الحين ولا خلني اصبر اتصانعك ولا اطخك على العين. شوف يا سامي، انا اعطيتني جو قدام البنات ورقمتهم، بعطيك 10 نعاج حلابه. وانا الشيخ دحيم لو شافوا وجهي قالوا شوفوا جتيس وحلب لبن. طيب اسمع يا دحيم، رقم وكني ما شفتك. رقم. اي بس يعني بايخ ترقيم كذا، لازم ها اصكك بكف اعميك على اساس البنات يصدقون ان الفارس انطق وان انا الفارس. انت كم اعطيتني اول؟ 10 نعاج. خليها 15. ما هي مشكله، تعال الملجأ الثاني. وين اجي معها تعال من اي منه. افايا فارس القبيله. انت فارس القبيله. هي اللي فارس القبيله. اقرب اقرب يا كلب. طقني الشيخ تحيم. طقني يو عجبتك؟